البروفيسور الأب جورج حبيقة، وأنت عميد جامعة الروح القدس، رئيس جامعة الروح القدس في الكاثوليك. أرحب بك على أثير مونتي كارلو الدولية. أنا متشكر جدا مدام صبري على الاستضافة، وبتشكر مونتي كارلو على الالتفات الكريمة، وأنا سعيد جدا أكون معكم بهالحلقة. وأنت معنا في باريس لأن هناك تجمع ومؤتمر تعقده جامعة الروح القدس هنا في فرنسا، في باريس، في الدائرة السادسة عشر، على مدى يومين، ويتم فيها مناقشة هذه الفلسفة التعددية الجامعة وثقافة والتربية على التعددية الثقافية. مجموعة من النواب الفرنسيين أصدقاء للجامعة قاموا بهالمبادرة، وأنا بشكركم جدا جدا. تبضع جامعة الروح القدس الكاثوليك وأهميتها ودورها الريادي إن كان بالشرق وإن كان بالعالم اليوم، لأنه صار عندها وضع عالمي متميز جدا متقدم. كلنا بنعرف إنه هي بلبنان من الجامعة الأولى اللبنانية الخاصة، وبعدين إحنا بتأسيس اتحاد الجامعات العربية، وعنا دور مهم جدا بتنشئة أجيال من الخليج ومن الأردن ومن الدول العربية الشقيقة. نحن كل همنا نوصل المعرفة المحررة والمؤنسة للإنسان. بباريس عملوا النواب الفرنسيين أصدقائنا هالمبادرة هيدي، إنه لي رونكونتر دو لوزيك أباري، لقاءات جامعة الروح القدس الكاثوليك في باريس. وأخذت أنا الموضوع اللي بدي عالجه، محاضرة الأولى الأساسية هو الجامعة والتربية على التعددية. كلنا بنعرف اليوم إنه المسافات سقطت، والحدود تلاشت وتداعت. كيف بدنا ندير هذا التنوع الثقافي والديني والحضاري في العالم؟ واليوم ما عندنا طريقة أخرى إلا عبر فلسفة الآخر. من هو الآخر؟ كلنا نعرف أنه بالفلسفة تبع جون بول سارتر الفرنساوي الملحد كان يعتبر الآخر الجحيم. بقى نحن بالنسبة لنا الآخر هو جزء من الذات، وجامعة الروح القدس الكاثوليك مؤسسة الرهبانية اللبنانية المارونية، يلي هذا تراثنا المسيحي المشرقي. الآخر هو على صورة الله ومثاله، يعني ما فيني أنا ابني سعادتي على حطام الآخر. بدون الآخر ما فيني أوعى لغيريتي أنا، الالتيغيتي، يعني عبر الآخر بوعى من أنا، والآخر هو طريقي إلى ذاتي. يعني أنا بدون الآخر مش موجود، أنا بدون بي وأمي مش موجود، وبي وأمي بدون الآخر كمان. يعني الإنسان ما أوجد حاله، حصل على نعمة الوجود من الآخر. من هون الآخرية والغيرية هي الطريق الوحيد للوعي للذات، وكل محاولة لتهميش الآخر، لإلغاء الآخر، هو تهميش للذات والإلغاء للذات. من هون الفلسفة تبعيتنا التشديد على العيش المشترك وقبول الآخر المختلف في موكب واحد صوب هيكل الحقيقة. نعم. يعني كنا بتعرف إن عنا عيد العنصري هي لقاء الحضارات والثقافات والحوارات. وعنا بالدين الإسلامي تعرفي يعني عندك بهود، بسورة هود الفقرة 118: لو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. يعني إخواننا المسلمين كمان بيشددوا على هذا التنوع. أكيد ما عم بيقدروا يمارسوه التنوع وقبول الآخر المختلف. الشرق يلي كان فيه مسيحيين، كنا بنعرف النبي محمد نبي المسلمين، يعني بمكة مع القس ورقة بن نوفل ومع راهب بحيرة ومع كل الجماعة المسيحية. وأول امرأة للنبي محمد خديجة بنت عمه للقس ورقة بن نوفل. يعني هذا الإطار المسيحي التنوع العظيم جدا. ولما ترك النبي محمد تحت الضغط العسكري مكي ولجأ إلى مدينة يثرب سنة 622 ميلادية، هونيك في جامعة يهودية كبيرة، وفي جامعة سابقة، وفي وثن، وفي مسيحيين. بقى هو كان ربيب الكنيسة، عايش بالكنيسة مع القس ورقة بن نوفل، بقى لقى أكيد أرضية استقبلته بحفاوي. كيف بدهم يديروا هذا التنوع في مدينة يثرب؟ عملوا ميثاق المدينة. وميثاق المدينة هو حدث عظيم جدا في الثقافة العربية المشرقية، يلي هو أول نص مدني لإدارة شؤون البشر خارج الدين. وكان أول كلمة بلشوا فيها بميثاق المدينة: نحن على تنوعنا الديني نشكل أمة واحدة. ما في نقلة نوعية. كيف اختفى هذا التعايش المشترك؟ ما الذي يعرقله اليوم؟ سقط اتفاق، يعني ميثاق المدينة أو دستور المدينة سقط، وفرضوا الشريعة الإسلامية على الجميع. انتظر الشرق الأوسط في مخاض عسير 14 قرن حتى أعيدت الحياة إلى الشرايين ميثاق المدينة اليابسي بالميثاق اللبناني. وهذا التنوع اللبناني العظيم يلي هو فعلا مرجع للدول ككل، إنه كيف لازم نقبل الآخر كشريك مش كشخص بدرجة متدنية. بقى هالنقل النوعية مع الميثاق اللبناني أعاد الحياة للميثاق المديني، هذا بفرجي بشكل واضح إنه التنوع هو أساس الوجود. وهون بياخد الفلسفة اليونانية، كانوا ياخدوا الجسد هو مرجع لكل شيء. إذا بتاخدي جسد الإنسان، في شي خلية مثل الثاني؟
في شيء عضو مثل الثاني، ولكن في تكامل وظائفي، والحياة لا تسكن إلا في هذا التنوع المذهل. لما بصفي واحد جثة هامدي، شو الفرق بين الأنف والأذن والفم والعين والظهر والبطن؟ الموت يوحد الشكل. من هون توحيد الشكل الثقافي بالعالم العربي وتوحيد الشكل السياسي في العالم العربي. وبكلمة بيستعملوها خطيرة جدا، الانصهار الوطني. كلمة انصهار تستعمل للمعادن. بتدخلي كذا معدن في الأتون على درجة حرارة تذويبية عالية جدا، بيطلع لك عندك تركيب كيميائي واحد ومعدن واحد. البشر ما فيك تستعملي كلمة انصهار وطني، فيك تحدي الاندماج الوحدي على شاكلة الجسد. وحدة هذا الجسد تقوم على هذا التنوع. خارج التنوع موكب جنازة الحياة والإبداع. من هون إنه كثير عم نركز بتربيتنا بجامعة الروح الكاثوليك على قبول الآخر المختلف كشريك. مهم جدا. يعني هذا التنافس الإبداعي مع هذا يحملني إلى سؤال، يعني المؤسسات التعليمية التي من المفترض أن تكون يعني منذ عقود هي مؤسسات تربوية أيضا في نفس الوقت، لماذا لم تكن تؤدي هذا الدور المنوط بها؟ وفي يومياتنا الأكاديمية الجامعية مسالك المعرفة المتنوعة. اليوم أهم شيء بيعلموا الإنسان، حضرتك درستي بفرنسا وإلى آخره وكلنا درسنا هون إلى آخره، أهم شيء واحد ما يكون قاطع، فو باترونشي، بده يكون واحد متواضع علميا، لأنه ما فيك تملك الحقيقة. من هون هذا التواضع الضروري جدا، من هون الحاجة للآخر، لأنه بيجيب لي كمان بشكل نوع من المساهمة في كشف هذه الحقيقة. يعني التنوع هو أساس الوجود. هذا اللي عم بقوله. خذنا مثلا بيوديفرسيتي، التنوع في الطبيعة. في شيء مثل الثاني بالطبيعة أبدا. بين البشر حتى العائلة وحدة، كل واحد شكل. يعني ألبير جاكار يلي عمل كتاب جدا مهم جدا، مدخل إلى علم الوراثي. هو un grand اختصاصي، un grand spécialiste généticien justement de population. بقى برهن عبر الجينات إنه الإنسان والرجل والمرأة بحالة الزواج بيحبوا يعطوا أولادهم كل شيء، الذاكرة والجسد وكل شيء، يشبههم في كل شيء، ولكن الطبيعة بنواميسها تتدخل وتمنع هذا النقل إلى الآخر. بيقول لك بشكل علمي إنه كل إنسان بيطلع بالنهاية عندك نصف غسيل جينيتيك يلي بيجوا من المرأة والرجل، والنصف الثاني من الطبيعة. إذا وضعت هذين النصين يصبح لديك كائن بشري فريد من نوعه، مختلط الجينات الوراثية. بيقول لك فريد من نوعه. حتى إذا منخوره بيشبه منخور أمه أو بيه، هذا شيء يعني مظهر خارجي خادع، ولكن كل هالأمور تغطي إنسانا فريدا من نوعه. يعني هذا التنوع لازم نحترمه بالدول العربية. المؤسف بالدول العربية ما عندهم بعد قبول للآخر المختلف، لا فكريا لا ثقافيا لا دينيا. هل هو قصور في المؤسسات التعليمية والتربوية؟ أول شيء بعدوا عن الفقرة 118 من سورة هود في القرآن الكريم. لو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. يعني الله بده التنوع، والتنوع هو أساس الحياة. ومن المسؤول عن الابتعاد عن الحركات الأصولية اللي هي ترفض كل كائن يفكر بشكل آخر عنه. هذا شيء العنف المقدس والانحراف يلي صار بالحركات الأصولية شوه الإسلام وشوه القرآن وشوه كل شيء. من هون نحن عم نعيد ترميم هذا الإنسان المشرقي المعذب. من المسؤول عن الابتعاد عن هذه الآية وهذه الفقرة في سورة هود يعني في العالم العربي؟ كل المسؤولين يلي بتعرفي، كل اللي عم بيفسروا القرآن الكريم فسروه بشكل غلط وبشكل منحرف، وما خلوا معش في مسيحية بالشرق. وين مسيحية الشرق يلي هن أصدقاء النبي محمد نبي المسلمين، يلي عايش معهم بسورة المائدة، يشيدوا بالكهنة والقساوسة الذين لا يستكبرون. وأقرب الناس إليكم هم النصارى. وين فرغوا الشرق من المسيحيين، فرغوا الشرق من الآخر المختلف. بيت الحكمة ببغداد على ظهر مين قام؟ على المسيحيين اللي ترجموا ونقلوا كل معارف العالم، والعالم الإغريقي والعالم الهندي. ولكن هول المسيحيين اللي تعبوا ليلا نهارا. المعتزلة كان تيار مهم جدا، كان في عندك عقل، ومش محنة العقل في الإسلام، كان في عندك عقل راجح عم بيحرك الأمور. قضيوا على المعتزلة، وشفت المصايب يلي صارت بالدول العربية والإسلامية بالعالم. نعم، يعني وهناك أيضا اليوم العامل الكل يتحدث، يعني ينقسم في العالم العربي. هناك من يتحدث عن سواء عوامل خارجية أو مؤامرة خارجية. هل تؤمن بهذا أنها لها دور في ما يحدث؟ ثقافة الموت في العالم العربي المشرقي هي ثقافة ولدت في هذا العالم بشكل أو جيني أو بشكل فكري منحرف قبل ظهور الدول المؤثرة حاليا في مجرى الأحداث العالمية. نعم. وإن كانت أمريكا بالقرن السادس قبل المسيح مع النبي محمد والإسلام ما فيش أمريكا، ولا في عندك أوروبا، ولا في أدن. نحن هيدا كان تراث.
مثلا الخلفاء الراشدون يلي قتلوا بعضهم إلى آخره، هذا تراث. وين كان في دول مستعمرة يعني، كان هذا نشاط طبيعي عنا بالشرق ولا يزال. يعني ثقافة الحياة بتنقصنا. أنا اليوم بشوف طاقات عم ببرم العالم بحكم إنه رئيس جامعة أروح القدس كاثوليك، منتديات فكرية عالمية عم بكون فيها وبشارك، عم بشوف أدمغة عربية رائعة. طب ليش هودي تركوا هذا المشرق يلي هو مهبط الوحي، واللي هو مهبط الوحي المنور للإنسان؟ شو عملوا بالشرق؟ حولوه إلى مساحة عنف وتقاتل ونوع من الانتحار الجماعي. مين بيقدر يقعد بالشرق بهالأنظمة الموجودة؟ نحن ندعو إلى أنسنة الأنظمة، إنه واحد ينبسط بإنه واحد بفكر بشكل آخر عنك. بالعالم المشرقي ما بيتحملوها. بينما تشوفي أنت حضرتك عايشة بفرنسا، نعم. شوفي هذا التنوع الموجود فكريا وثقافيا ودينيا وسياسيا ومجتمعيا. شوفي العالم ككل وين رايح. ونحن بالشرق هلا اكيد انا مش يأسان، انا ما عندي كنت اي سأسألك صداقه، هل ما زال هناك انا ما أمل؟ عندي صداقه مع انبياء الويل. انا دائما ناطر اليوم الاجمل هو الاتي. نعم. وهذا دائما بعلم طلابي انه دائما قولوا اليوم الاجمل هو الاتي. بهالشرق لو كنا هلا عم نتعذب، ولكن هذا هو مخاض الولادة الجديدة. بأية شروط يعني يظل هذا الأمل؟ يعني تنفيذ والعودة إلى تلك الفترة من التعايش المشترك. أنا بشوف في ورش كتير مهمة لتصحيح المسار، لتربية على تربية إنسانية بالسعودية. في عندك حركة كتير مهمة لأنسنة الأنظمة وكل هالأمور بالخليج. يعني بتلاحظي إنه المشرقي صار متوجع من هذا التراث، تراث القتل. نحن منا نكون ثقافة الحياة وقبول الآخر المختلف كجزء من الذات. يعني هذه مهمة جدا حتى نبني مجتمع يكون أهل بالإنسان وطموحات الإنسان. ما عشان نشوف هالمشرقي معذب ومشرد في العالم. ليش تركوا بلدانهم؟ هودي اللي عم يطلعوا بالسفن حضرتك من أصل ليبي، نعم. عم يتركوا بالسفن يعرضوا حياتهم للمخاطر وللقتل للموت في بالموج البحر ولا ليش؟ لأنه في كرامة الإنسان مدعوسة في العالم العربي. حريته يعني بتحسوها إنه فعلا مغتالة. طيب إذا شلتي من الإنسان حريته وكرامته، شو بقى من الإنسان؟ نعم. حرام. طيب يعني ولكن يعني لابد أن تكون العملية، يعني هناك ورش ذكرت وأنت تشارك في عديد من المنتديات أكيد. بروفيسور الأب جورج حبيقة، ولكن هناك كما ذكرت أيضا أنظمة لا تزال قائمة، هناك دول لا تزال تعيش هذه الحرب وهذا التفكك وهذه الصراعات حتى التي ربما خمدت فيها الحروب، لكن الصراعات السياسية لا تزال موجودة بين مكونات المجتمع. ما المخرج من هذا الوضع؟ المخرج هو لازم يقتنع المشرقي إنه العنف واللجوء إلى العنف الجسدي هو هزيمة للإنسان، وهي حيوانة للإنسان. أي متى المشرقي بيوصل لهالنضج الفكري إنه أنا الله عطاني الكلمة. الكلمة هي كيف عم نتحاور هلأ، هي الكلمة، هي المنطق، هي الفكر. شو في عنده الإنسان أغلى من هيك؟ إذا شغلنا العقل وشغلنا هذا المنطق الإنساني، أكيد في كتير مشاكل بتسقط وتندثر. ولكن لما نلتجي دائما إلى العنف، إلى الإكراه، ودائما نسعى إلى الانصهار، نعم. تذويب الذاتيات في بوتقة واحدة، ما ضد منطق الإنسان، ضد منطق الحياة، ضد ثقافة الحياة. يعني نحن بالكاثوليك بجامعة أروح الكاثوليك عم نربي أجيالنا يلي هي أجيال متنوعة، وعنا كل طوائف لبنان. ونحن نفتخر بهالشي. عنا من الأردن ومن الخليج كمان بيتعلموا عنا، عم بيكونوا سعداء جدا جدا إنه كيف عم بيشوفوا شو هالجو الراقي من الحرية. نحن جامعة مسيحية مارونية، ولكن جامعة للجميع. نحن المعرفة ما إلى صبغة، ما إلى هوية. المعرفة هي معرفة مطلقة ومعرفة مؤنسنة ومحررة للإنسان. نعم. وفي هذه المنطقة، في سؤالي الأخير لك، ودائما رأيت أنه من بين محاور المؤتمر الذي يعني تنظمه جامعة الروح القدس الكاثوليك هنا في باريس محور حول ما يواجهه مسيحيو الشرق من متغيرات جيوسياسية في المنطقة. لكن هل المخاطر والمتغيرات تهدد فقط مسيحي الشرق أم كل المكونات في هذه المنطقة؟ في المرحلة الأخيرة مع الحركات العنفية والمتطرفة دفع ثمن وجوده في هذا الشرق المسلم والمسيحي على حد سواء. ولكن نحن عنا أمل كبير إنه يكون في عملية تنوير للفكر، ويكون الإيمان إيمان صحيح بالله. قلت لهم كان عنا اجتماع مع سماحة الشيوخ، قلت لهم أجمل آية في القرآن الكريم يلي بتجعل من القرآن الكريم
يتواصل مباشرة مع العائلة الإبراهيمية اليهودية والمسيحية. بتعرف الإسلام بيعرف عن نفسه أنا مش دين مستقل، أنا آت من اليهودية والمسيحية. بسم الله الرحمن الرحيم، هذا الثالوث الإسلامي، الله الرحمن الرحيم الذي هو حب ورحمة ومغفرة، كل شيء حنان. نعم. طيب قلت لهم كل آية وكل تفسير لآية في القرآن الكريم لا ينطبق مضمونها مع تحديد جوهر الله في بداية القرآن الكريم هي ليست بقرآنية. وفعلا كان في امتنان لإلي لها الشرح الفقهي الجديد، إنه ننطلق من بسم الله الرحمن الرحيم ونفسر كل آيات القرآن على ضوءها. بتصور رح يكون في تحرك بهالمجال هذا، ويكون في عندك نوع من الشرح الجديد لكل آيات القرآن، لأنه للحقيقة سورة التوبة يعني إذا بتاخديها يعني ما بضلش حدا طيب، ما بضل حدا على قيد الحياة. 250 أي عنفية للقتل. طيب هيدي كيف تنطبق، كيف تنسجم مع بسم الله الرحمن الرحيم؟ كيف هذا الإيمان الإسلامي العجيب غريب يلي بيفجر حاله تيقتل الأبرياء تيبعت رسالة سياسية لمرجع معين؟ كله هذا مين القرآن بيقر بهالشيء؟ الإسلام هذا هو الوجه الطبيعي للإسلام؟ ولا ممكن. الإسلام ضمن العائلة الإبراهيمية ولا ممكن. وهذا ما تحاولون. عم نحاول أن نرمم هذا الإنسان المشرقي. نعم. مش بس لحالنا، عنا حركة إسلامية كتير بتصور متنورة ورائعة جدا وواعدة لهذا المشرق يلي هو معذب ومعذب. شكرا جزيلا لك بروفيسور الأب جورج حبيقة رئيس جامعة الروح القدس في الكاثوليك، وأتمنى لكم مؤتمر ناجح وأن تخرجوا بمخرجات ربما تطبق على أرض الواقع. أجزل لك الشكر على الاستضافة وعلى هذا الحديث الشيق. شكرا.